أزول أزول، السلام عليكم خياتي العزاز، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. كيما راكم تشوفوا، الوصفة تاع اليوم راح تكون roulé ب la viande hachée و le blanc de poulet. معاها درت معاها شوية تاع جلبانه. لهنا اللي حاب يدير la sauce بالجلبانه ولا يديرها بالزيتون ولا بالحمص، وانتم واش حبيتو ديروا، ولا ب les champignons sauce blanche، كيما حبيتو ديروا. L'essentiel انا بازيت لكم على ال roulé تاعكم كيفاش راح يجي طري من الداخل، يجي هايل وبنين. نجوزو المقادير تاع الوصفة تاع اليوم. لهنا عندي حبيبات تاع البصله كيما راكم تشوفوا متوسطه، درت لها سنينه تاع الثوم ورابيتها مليح كيما راكم تشوفوا. عندي كمية تاع الجلبانه، وعندي لهنا كمية تاع اللحم الابيض واللحم الاحمر، عندي morceau تاع الدجاج، وهذوك الاطراف تاع الدجاج اللي تاع هذاك تاع الصدر اللي نحيت منه هذاك le blanc de poulet، هذاك العظم ما حبيتش نطيشو، قلت ندير به la sauce parce que العظم يخلى بالكم يطلق البنه. Voilà، دوكا رايحين نجو ندوزنو هذيك la viande hachée تاعنا. لهنا عندي حوالي 250 غرام تاع la viande hachée. Donc رايحين ندوزنوها البنات. رايحين نجيبو شوية تاع الملح كيما راكم تشوفوا، بالكم تكثروا الملح باش ما تجيكمش مالحة. Voilà، رايحين نديرها على راس المغرف زنجبيل، شوية تاع زنجبيل، شوية تاع فلفل اكحل، وندير لها شوية تاع الثوم بودره كيما راكم تشوفوا. رايحين نزيدوا لها مغرف تاع هذاك الخليط تاع الثوم والبصله كما راكم تشوفوا، ومن بعد رايحة نزيد لها شوية تاع la margarine كما راكم تشوفوا، مغرف صغيرة تاع la margarine. ومن بعد ندخل كلش هادوك المكونات كاملة مع بعض باش يتخلطوا مليح، يتجانسوا مع بعض وتذوب معانا هذيك la margarine، تتخلط مليح. Voilà، انا لهنا la viande hachée درت لها la margarine، بصح le poulet haché تاعنا رايحين نديروا له الزيت. Voilà، لهنا البنات c'est bon، la viande hachée تاعنا نحيناها، حطيناها de côté، تخلطت معانا très très bien. دوكا رايحين نجيبو le blanc de poulet تاعنا كيما راكم تشوفوا، رايحين نديروا له تاني هو تاني شوية تاع الملح كيما راكم تشوفوا باش يجيكم بنين، لازم ندوزنوه. Voilà، رايحين نزيدوا له شوية تاع الزنجبيل. Voilà، رايحين كيف كيف les mêmes épices اللي درناهم في la viande hachée رايحين نديرو لها في ال poulet haché. عندي الثوم مرحيه وعندي شوية فلفل الكحل، voilà، وعندي توابل تاع الدجاج، زدت له شوية توابل تاع الدجاج كيما راكم تشوفوا. Voilà، ومن بعد رايحين نزيدوا له تاني هو تانيت شوية تاع الزيت كيما راكم تشوفوا، حوالي مغرف تاع ماكله تاع الزيت، ونزيدوا له هذيك البصله، خليط تاع البصل والثوم، ونخلطوا مع بعض تاني المكونات باش يتجانسوا كامل مع بعض بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا. نخلطوه مليح ونخليوه de côté. سبقت به باللحم هو الاول باش نخليوه شغل يقعد شوية باش يمدلنا شوية تاع البنه، باش يتجانسوا دوك المكونات مع بعض. لهنا جبت الطاجين تاعي كيما راكم تشوفوا، درت له مغرف تاع السمن ونزيد له مغرف تاع الزيت. Voilà، كيما راكم تشوفوا رايحين نخليو ليدام تاعنا bien sûr يسخنوا ويذوب معانا هذاك السمن. Voilà، كيما راكم تشوفوا، ومن بعد ما يذوب معانا هذاك السمن راح نجيبوا البصله تاعنا. Voilà، رايحين نقليوها ونزيدوا هذاك ال poulet تاعنا. لهنا البنات رايحين نزيدوا له هذاك الدجاج تاعنا ونخليوهم يتقلاو مع بعض. رايحين نخليو هذاك الدجاج وهذاك البصل يتقلاو مليح. Voilà، كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. ومن بعد ما يتقلاو معانا رايحين نبداو نضيفو في التوابل تاعنا. رايحين نديرو شوية تاع الملح، الملح ما تكثرش بزاف. Voilà، لهنا عندي شوية تاع الزنجبيل. Voilà، عندي شوية تاع الثوم بودره. رايحين نزيدوا له هذوك التوابل تاع الدجاج، شوية تاع التوابل تاع الدجاج كيما راكم تشوفوا. Voilà، ولا هنا درت شوية تاع فلفل الابيض. رايحين نخلطوا كلش مع بعض، نخليوهم يتقلاو مليح مليح. Voilà، نخليوهم نعطولهم الوقت باش يتقلاو. لهنا بعد ما تقلاو مليح رايحين نجيبو هذيك الجلبانه بعد ما كنا شللناها bien sûr. Voilà، ونخليوها تتقلى مع هذوك الخليط تاع البصل و les épices وهذاك ال poulet باش تجينا بنينه. نخليوها تتقلى البنات. دوكا رايحين نروحو نشكلو الحربوش تاع roulé تاعنا. نجيبو هدايا papier film كيما راكم تشوفوا، رايحين ندهنوه بشوية تاع الزيت باش ما يلصقش معاكم هكذايا. رايحين نسبقوا بهذيك la viande hachée تاعنا هي الاولى، رايحين نحلوها بهذه الطريقة. لازم نتحصلوا على شكل شغل يجينا مستطيل. نسيو كيفاش نسقمو فيه بالاطراف باش يتحصلوا على هكذا يجينا مستطيل، يجينا مسقم، يجينا direct من les côtés بهذه الطريقة. رايحين نسقموه بهذه الطريقة هكذا، ونعاونو يدينا بالزيت. Voilà هكذايا باش يجيكم ساهل. Voilà كيما راكم تشوفوا بعينيكم. قلت لكم يجي طري، يجي هايل، يجي بنين من الداخل parce que مدوزن مليح، دوزنا اللحم تاعنا bien. دوكا رايحين نجيبو هذاك ال poulet haché تاعنا. Voilà رايحين نحلوه هو تانيت كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، ومن بعد نحلوهم في زوج ensemble حتى نتحصلوا على شغل هكذايا مسطح مليح. رايحين نحلوه مليح هكذا، ومن رانا نسقمو في الاطراف باش يجينا متساوي. قلت لكم عاونوا يديكم بالزيت، داك نغطسو شوية يدينا في الزيت هكذا باش يجيكم ساهل. Voilà لهنا رايحين تحلوه. السمك تاع اللحم تاعكم يجيكم ماشي كبير بزاف، لازمش ديروه خشين، من الجنس الثاني ديروه رقيق هكذا كيما راكم تشوفوا بعينيكم. Voilà هاوليك النتيجة رايحين تتحصلوا عليها. دوكا رايحين نجيبوا هاد ال fromage carré كيما راكم تشوفوا، رايحين نحطوه كامل من الفوق بهاد الطريقة هكذا كيما راكم تشوفوا. صدقوني البنات ولا غير يجي بنين، يجي هايل والنتيجة مضمونه، راح يخرج معاكم ما تخافوش، تبعوا غير الخطوات. هذا ما كان. Voilà هاوليك بعد ما استفنا كامل هذاك الفرماج من فوق، دوكا رايحين نجيو نروليوه البنات بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا هكذا. نروحوا له غير بالعقل ونضغطوا عليه bien sûr باش يشد معاكم هكذا كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. À chaque fois كل ما ندوروه لازم نضغطوا شوية عليه باش يحكم معاكم، ما تخافوهاش. Voilà هكذا رايحين نسقموه مليح بهذه الطريقة ونغلقوا عليه. Voilà رايحين نضغطوا مليح على هذاك ال papier film تاعنا كيما راكم تشوفوا حتى نتحصلوا على حربوش يكون متماسك بهذه الطريقة. رايحين نلموه شوية هكذايا. Voilà، نغلقوه مليح من les côtés، نغلقوه مليح من les côtés. Voilà، كيما راكم تشوفوا. والطياب تاعو البنات، حبيتو تفوروه، حبيتو طيبوه في ال four. انا فورتو قبل ما نحمرو، ومن بعد باش حمرتو من الفوق. رايحين نديروا له شوية تاع، رايحين نحطوه في ورق الالومنيوم عفوا، وحطيته فوق الكسكس تاعي يتفور. Voilà، الطياب تاعو ما ياخدش بزاف. Voilà، كيما راكم تشوفوا، رايحين نجيبو الالومنيوم تاعنا هكذايا، نغلقو مليح هذاك الالومنيوم، نغلقوه مليح. قلت لكم درتو داخل الكسكس يفور. Voilà، كيما راكم تشوفوا، نغلقوه مليح، درتو فوق الكسكاس. لهنا قلت لكم البنات، اذا حبيتو ديروه داخل ال four ديروه داخل ال four. نعاودو نوليو لهذيك الجلبانه تاعي بعد ما تقلات معايا très très bien كيما راكم تشوفوا. رايحين نمرقوه ليها بشوية تاع الماء يكون سخون يغلي. كمية تاع الماء ما لازمش ديروا بزاف، قسم يتغطى لنا برك هذاك الدجاج. هذا ما كان كيما راكم تشوفوا. Voilà، ومن بعد انايا عندي شوية تاع la viande hachée بقات لي، درت بها شوية كرات، ديك الكمية برك اللي بقات لي كيما راكم تشوفوا. رايحين نحطهم هكذايا من الفوق كتزيين برك، هذا ما كان. Voilà، ومن بعد نغطيو عليه ونخليوه يطيب. Voilà، نغطيو عليه ونخليوه يطيب. دوكا هذاك ال roulé تاعي بعد ما شتو طاب معانا، رايحين نحمروه من الفوق. انا رايحين نديرو في القلايه الهوائية، ندهنو بشوية تاع la margarine من الفوق. لهنا البنات اذا عندكم قلايه هوائية ديروه في القلايه الهوائية، sinon ديروه في المقله ولا داخل ال four. عاودوا ردوه داخل ال four، نحيولو هذاك papier film وهذاك الالومنيوم وديروه. لهنا درتو داخل القلايه الهوائية حتى تحمر معايا. هاي ليك la couleur اللي تحصلنا عليها. Voilà، رايحين نقسمو بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا، مرسوات ما يكونوا كبار ما يكونوا صغار، متوسطين هكذا بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا. راح يتقسم معاكم بكل سهولة كيما راكم تشوفوا. Voilà البنات، هاي ليك النتيجة اللي تحصلنا عليها. هاو ليك roulé تاعنا، هاي ليك هذيك الجلبانه تاعنا بعد ما طابت. Voilà البنات، هذه هي الوصفة تاع اليوم. شهيتكم في الجنة البنات، نقول لكم صحة فطوركم. نتلاقاو في الوصفات الجاية ان شاء الله. Bye bye، بقاو على خير.